السلام عليكم، Azul fellawen، j'espère que vous allez bien. انايا حبيت نوري لكم المطلوع اللي درتو مع الصباح. Voilà، هاولي كيفاش خرج لي. نقطع منه، voilà، شوفوا الطقابي اللي جاو فيه. Voilà، bon، هذا درتو ب le levain تاع الدار. شوفوا، درتو ب le levain تاع الدار اللي هو هاوليك كنت خدمته معاكم، هاوليك كنت خدمته معاكم. وهذا bien sûr كي تخدموا ب le levain تاع الدار خلوا له الوقت باش يطلع. Voilà، انا j'ai éclaté mes galettes، mais كي يدخلوا للطاجين vraiment طلعوا bien bien bien. شوفوا فيها là sont croustillants، مقرمشين، en même temps من الداخل sont vraiment، شوفوا ال vide اللي كاين، sont vraiment moelleux. شوفوا، شفتوهم؟ Voilà، bon، اللي يحب يشوف la recette تاعي تاع le levain نخلي له.